أهلا بيكم وسؤال قطعة جديد في الديلي براكتس بتاعنا. القطعة بتاعت النهاردة بتقول The television and the mobile are responsible for the declining interest in reading among the young. بيقولك التلفزيون والموبايل مسؤولين عن declining interest، يعني قلة الاهتمام أو قلة الانجذاب بتاع اليونج اللي هم الناس الصغيرين في السن نحو القراءة. تمام. قالك ايه while they may be harmless، هم ممكن يكونوا مش مؤذيين، ان هم التلفزيون والموبايل دول in themselves مش مؤذيين هم نفسهم في حاجة، ولكن they do nothing to build up reading skills، هما بيعملوا ولا حاجة أو ما بيعملوش أي حاجة عشان يبنوا reading skills عند الأطفال أو عند الشباب الصغير. If some of the hours children spend watching television were devoted to reading, the population would be better educated. يعني لو في شوية من الوقت أو من الساعات اللي الأطفال بيقضوها في مشاهدة التلفزيون دول devoted to reading، يعني خصصت للقراءة، البوبيوليشن السكان بتوعنا هيكونوا educated أحسن، يعني هيكونوا مثقفين أو متعلمين أكتر. قالك watching a story is a totally passive pastime. يعني إيه؟ passive pastime. pastime معناها تسلية، تمام، أو تضييع وقت يعني. passive pastime يعني سلبي، تضييع وقت سلبي أو تسلية سلبية. ليه الواتشنج الستوري نحن نشوفها فرجة تسلية سلبية؟ لأنك قالك someone else has made the decisions about everything in the story، يعني زي ما بيقول كده المخرج عايز كده واحد someone else عمل كل ال decisions، كل القرارات اللي تخص الستوري عملها هو، مش بس كتب الستوري وصورها لك وجاب لك البطل طوله كذا والبطلة طولها كذا وشكلها كذا وملابسة كذا، عمل لك كل حاجة، ما سابش أي حاجة لدماغك إنها تتصورها أو تتخيلها. فقال لك إيه reading a story is an active partnership between writer and reader. قراية القصة قراية active partnership يعني شراكة. طيب active يعني شراكة نشطة أو حاجة بتحصل دايما حيوية between إيه الرايتر الكاتب واللي بيقرأ، مش بس الكاتب اداك كل حاجة، لأ ده سابلك مجال تتخيل. قالك ideas are sketched and the mind of the reader creates the rest. الأفكار بتترسم أو الأفكار بيديها لك، ولكن mind of the reader دماغ القارئ هي اللي بتعمل كل الباقي، بتعمل كل التفاصيل الباقية. قالك watching something is easier. هي جملة كده صغيرة معرفش ايه لازمتها، بس عليها سؤال. watching something is easier أسهل من إنك تتخيل وتعمل، تتفرج ببساطة. طيب the problem is that many children read very slowly. بيقروا ببطء. They decode a page or two in a class and about the same again for homework. تاني بيقروا ببطء دي خلاص. They decode a page or two in a class اللي هو في الحصة أو في الفصل. decode بمعنى يفهم أو بمعنى، بصوا شايفين كود دي يعني يعني كود اللي احنا نعرفه اللي هو حاجة كده رمز، يعني حاجة مجهولة. دي كود يعني نكسر الكود يعني نفهم، خلاص عشان ما ننساهاش. فقال لك الأطفال بالعافية بيفهموا صفحة صفحتين في الفصل، وزيهم بالعافية برضو للواجب في البيت. It's hardly surprising that such children then declare that they find reading boring. قالك ما هو أنت بعد ما بتعاني المعاناة دي أنت طبيعي أو شيء مفاجئ يعني
إن هم يقولوا إن reading boring and prefer to watch television. Their difficulty is not reading the words, it's interpreting them. يعني هي مشكلتهم مش إن أنا أقرأ الكلام، مشكلتهم إن أنا أفهم الكلام. تمام؟ They need to be able to read fast enough to feed the mind's hunger for a story. يعني إيه؟ يعني هما محتاجين وهما بيقروا قصة يقروا بسرعة كافية علشان يغذي أو يدي عقله أو يشبع عقله من الجوع بتاعه للستوري. اللي يعني أنا في قصة في إيدي عجباني عمال أقرأ فيها ومتشوق أعرف الأحداث، بس القراية بطيئة، فأنا لو بقرأ بسرعة وبفهم بسرعة الكلام دماغي هتستوعبه بسرعة وهتشبع من الستوري بسرعة، مش همل. That needs practice. ازاي نوصل للموضوع ده يا جماعة؟ ده سؤال. That needs practice، عايز ممارسة. Only by reading daily، لازم تقرأ يوميا. Only by reading daily will a child become a strong and independent reader. هيقرأ هيكون قارئ بيعتمد على نفسه وبيقرأ بقوة. Parents need to be convinced of the importance of preventing تاني. Parents need to be convinced، يجب أن يكون الوالدين مقتنعين بإيه؟ بأهمية منع أطفالهم من تضييع الساعات دي. فاهمين الفكرة؟ الجملة شوية معقدة. بيقول لك يكونوا مقتنعين بأهمية إن هم يمنعوا أولادهم، يمنعوهم من إيه؟ تضييع الساعات on inert viewing، الviewing الخامل اللي ملوش لازمة. تمام؟ without the television. sorry دي خلصت. without the television the children is likely to turn to reading books for entertainment. يعني لو أنا مش مديله تلفزيون أو منعه من التلفزيون، احتمال إن هو يلجأ للقراية للمتعة، وطبعا لو رجع استمتع بالقراية هيحصل الحاجات اللي هو بيحكي عنها من الصبح. تمام؟ طيب تعالى نشوف الأسئلة مع بعض. The underlined pronoun they refers to، نرجع نشوف بسرعة. while they، هي دي أعتقد، سوري مش الخط ما جاش في الباوربوينت هنا. they دي اللي هي ايه؟ the television and the mobile while they may be harmless. هما مين؟ television والموبايل، يبقى الإجابة بتاعتنا mobile and television. طيب the writer say that population would be better educated لو ايه؟ لو الأطفال قروا كتير، صح؟ تمام. According to the writer's view TV is not means of entertainment. قالك إن هو ملوش يعني كانت ايه الكلمة بالظبط لو نرجع نشوف؟ قالك passive pastime، يعني أو قالك هنا inert viewing، يعني ملوش لازمة، يعني خامل، يعني سلبي. فاهمين؟ يبقى not useful أو not effective. okay. means يعني وسيلة. an effective means يعني وسيلة مفيدة. not an effective means. طيب a suitable title for the passage، عايزين نسمي الباسج اللي فوق دي title. the advantage of videos. the disadvantage of reading. ناخد بالنا disadvantage ما هو ما تكلمش عن عيوب. reading compared to watching، يعني مقارنة بين reading وال watching، أعتقد هي دي. how to watch a video طبعا ما جابش سيرة، يبقى هي. تمام. طب اللي بعده the underlined word decode أو كلمة decode اللي في القطعة زي ما قلناها وفهمناها means إيه؟ write, copy, understand, misunderstand. يبقى understand، يعني قلنا decode يفك شفرته أو يفهمه. طيب many children have a problem with reading because they aren't able to read. إيه؟ ليه عندهم مشكلة؟ عشان هما مش بيقروا ببطء، ولا مش بيقروا بسرعة، ولا مش بيقروا carelessly ولا lazily؟ أكيد مش بيقروا fast. تمام. What is the writer's main objection to the mobile and TV؟ إيه الاعتراض الأساسي بتاعه
قالك إن هما مش بيروحوا للقراية، مش بيخلونا نروح للقراية، وهم passive pastime يعني تسلية سلبية ملهاش لازمة. خلاص. طيب why is watching a story easier than reading؟ ليه بيقولك الفرجة عليها أسهل من القراية، اللي هي الجملة اللي كتبها لك في الآخر دي. ليه؟ لأن إحنا قلنا إن الفرجة أو إن الفرجة دي كل واحد عامل لك كل حاجة أنت بس بتتفرج، لكن القراية أنت بتتخيل وبتعمل، فبتعمل شغل في دماغك كتير، أو بتقرا، والقراية والترجمة والقراية والفهم هو ده بياخد وقت. فممكن مثلا نقول someone else has made the decisions about everything in the story. ده فين؟ في الwatching. طيب إيه كمان؟ ممكن أقوله children don't have to read and decode the words. ما عندهمش، يعني مش محتاجين إن هم يقروا ويفكوا ترجمة الكلام أو يفهموه. or take a lot of time finishing a story، أو يقعدوا يقروا ببطء لغاية ما يخلصوا القصة يكون الولد اتشل يا عيني. لأ، في الأسهل إن هو يتفرج عليه، كل حاجة بتمشي بسرعة وهو بيستمتع بس. How can children be good readers؟ قلنا by practice. لو خدتوا بالكم بيبقوا good readers by daily practice. Daily reading is the best way to be fast independent reader أو strong independent reader على كلام القطعه. طيب the writer believes that visual images such as watching television مالها spoil the imagination. spoil يعني يفسد التخيل. Do you agree? Why or why not؟ طيب بيقول لك الكاتب يعتقد ان الحاجات اللي زي الفيديوهات كده بتبوظ الايماجينيشن. طبعا هو شرح الموضوع ده او قاله في عبارة، بس يعني ده رأيه هو، فبيقول لك انت agree ولا مش agree؟ انا شخصيا I agree. ليه؟ انا قلت في الريدنج the writer only sketches the idea and the brain of the reader مال أو the mind has to imagine the scene المشهد، the colors الألوان، الأكشنز الحركات. يبقى كل ده حاجات بتعملها أنت بتخيلك، أو اللي بيقرأ بيعملها بتخيله. فده حاجة لو مش في قراية، أو لو موجودة قدامك في فيديو مش هتعملها أهو. while in visual images everything is set يعني معد وجاهز. تمام، يعني انت ما بتعملش حاجة. the viewer can only watch thus his imagination will be spoiled. ولذلك تخيله هيبوظ أو هيفسد، لأنه هو بس بيتفرج وبياكل فشار ما بيتخيلش حاجة. تمام، ده كان آخر سؤال في القطعة. يا رب تبقى فيها حاجات جديدة ومفيدة. أشوفكم على خير في الديلي بريكس اللي جاي.